وسهلا بكم. حنا الان كنتواجدوا بالجولف الملكي بمدينة ورزازات. طاح في بالنا حنا جايين من سكوره، حنا كتبان لينا واحد العين، هاد العين هذه كنا déjà هضرنا عليها و ما عرفناش شنو التفسير ديال هاد العين، اشنو الدور ديال هاد العين بالجولف هنايا في طريق السكوره. على العلم انه هاد العين هادي كدار لها واحد القادوس كبير باش يدي داك الماء ديالها يتسقاو به الشجر ديالها، يعني تستاغل. وشوفوا سبحان الله العظيم ما كيمشيش في القوادس، على حسب داكشي اللي قالوا لنا الناس انه هاد العين هادي الماء ديالها كيدور في بلاصتو. لقينا هاد السيدة هادي، حنا دايزين حنا لقاو هاد السيده، سولناها قلنا شنو كديري هنايا؟ قالت لك انا جاني فضول، انا سمعت الناس كيقولوا راه الناس كيجيو لهاد العين باش يتزوجوا، كيجيو كيحيدوا الملابس الداخلية ديالهم. هنا معروف انا مليوحه الملابس الداخليه، لا ديال الرجال لا ديال العيالات لا ديال حتى ملابس ديال الوليدات الصغار. كيقول لك انه هاد العين هادي اللي فيه حبوب كيداوى، لانه هي الماء ديالها كيقول لك فيه الكبريت. ولكن حنا بانت لنا الملوحه، الكبريت ما غاديش يدير هاد البيوضيه هادي. انا مازال غنوريها لكم هاد البيوضيه هادي اللي فوق الارض، الله اعلم واش الكبريت يديرها ولا الملحه. السلام عليكم لاله. عليكم السلام ورحمة الله. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، بارك الله فيك. حنا دايزين هنايا وشفناك واقفة حدا هاد العين، شنو كديري هنا يا اختي؟ حسيت انا غير الفضول اللي جابني انا لهنايا، سمعت على هاد العين هادي وجيت انا نشوف. كنا حتى حنا غير دايزين عائلة هنايا. المهم قالوا لي راه كيديروا هنايا شي خرافات، شي شعوذه، شي لقينا هنايا حاشاك سليبات، لقينا سوتيامات ديال العيالات، لقينا عرفتي بزاف مشتتين هنايا في هذا الجنب ديال العين. وما عرفتش اشنو هاد الاخر، هاد الدائرة اللي زعما كيديروا في هاد العين هادي، زعما ما جاتش والله ان عين كاينه في واحد البلاصة خرجات ويجيو الناس وبقى يتعاطوا لهاد الشيء ديال الشعوذة ديالهم والاخر. بعد هاد الحوايج هادو ما دارناش فيهم، هادشي اللي كاين. شنو كيبان لك انت في هذا الشيء؟ واش هاد العين هذا كيتمارس فيها السحر والشعوذة هنايا؟ هذاك الشيء اللي سمعنا، حيت انا درت هنايا في الجوانب ديال هاد العين هذه، لقيت قلت لك كما قلت لك لقيت سوتيامات، لقيت سليبات مليوحين ديال العيالات حتى ديال الرجال، حتى ديال الرجال مشاطيط الشعر، كلشي لقيناه هنايا في الجنب ديال هاد العين هذه. حشومه ولا الا حشومه وعيب وعار ان عين تكون في هاد البلاصة هذه، يجي بنادم يشوفها ويزور كلشي، ولكن باش يتعاطى لهاد الشيء ديال الشعوذة وهذا ما جاتش. تقولي الرسالة ديالك للناس؟ الرسالة ديالنا ان ما اللي كيلتجئوا لهذا الشيء السحر والشعوذه. هذاك الشيء راه غير اش غادي نقول لك، السحر مذكور في القران، ولكن حنايا بغينا هذا المجتمع ديالنا يكون نقي من هذا الشيء ديال هذا الشعوذة وهذا الشيء، كلشي هذا الشيء غير خرافات. واش جا بنادم يجي لهنايا يرمي سليبات ويرمي على اساس انه يتزوج ولا يولد ولا هذا الشيء، كلشي غير خرافات. اللي بغى شي حاجة.